عتقينا راه مصرنا كيغني. نوضي لا الشيطان، نوضي الله يرحم والديك. نوضي لا. نوضي راه بغينا نوضو الناس راه تابعنا تمارة، راه كنخدم انا. كان حتى كان واحد الشاب عجبته واحد الشابة وقال لباه يخطبها ليه. شافها باه وهو يتفتن بجمالها وبداك الزين اللي فيها. قال لي يا وليدي هذه ما تصلحش ليك، هذه خصها اللي بعقلو ومجرب في الدنيا، وإلا بغيتي نرضى عليك خليها ليا. تخاصموا وتشابكوا ونوضوها قريقعة ومشاو عند القاضي، حكاو ليه المشكل. القاضي قال لهم مشكلتكم محلولة، الحل عند البنت، هي تختار باش بغات تتزوج. حضروها ليه، غير شافها القاضي هو يتفتن بالزين اللي فيها حتى هو. قال لهم هذه ما يستاهلها غير اللي عنده الهمة والجاه في هاد البلاد. تشابكوا تخاصموا نوضوها قريقعة ومشاو عند الوزير. الوزير غير شافها كان غادي يتسطى، كان داك العقيل اللي عنده غادي يطير. قال لهم واش حماقيتوا عباد الله، هذه انا اللي غادي نستاهلها، واللي هضر ولا تحداني نقطع لي راسو. نطقت البنت قالت لهم انا غادي نحل لكم المشكل، انا غادي نجري واللي تبعني يشدني، انا ليه وهو ليا. داكشي اللي كان، هي كتجري وهما تابعينها، هي كتجري وهما تابعينها، كيلهتو تطاحوا في واحد الحفرة بلا ما يشعروا مساكن. وهي تطلع ليهم قالت لهم واش عرفتوني شكون انا؟ هزوا مساكن رؤوسهم مع مخليه ضربوهم ومهرسين عظامهم، داروا ليها بروسهم بحال هكا. قالت لهم انا هي الدنيا، انا اللي الهماق بحالكم كيتبعوني باش يشدوني وكينساو اللي نفعهم بعدي. يلا رانا عزلت ليه حقه. يلا بسم الله. نجروا يلا تهلا. اجي انت فين غادي؟ ما باغيش تتعشى؟ واش امي انت مريضه في راسك ولا شنو؟ واش تتعشى الوالد ديري لي الروز بالحليب ملي ناس في السبيطار ولا انا مشيشه؟ نادي عندنا اضراب سير نص لخا شي زريعتك كي دايرة. وسير اخويا لذاك القنصي كلشي بوكاديو ولا طلع عند بوشعيب يعطيك شي صوصيت خابز وجيني بلا دياري. لا سير فحال. دبر عني انت. تا سير غندبرك. غنمشي ميلاد. وغندبرك شي صرفيقه، سير تفرق مع المراة. وتا سير فرق ليا مراتي. سير فرق ليا مراتي. غادي بعد مني. لا تسير هذا. اش تي؟ سخن حرينا علينا، مالكم على هاد الحالة؟ ها سخت الوالدين، ما بقاش باغي ياكل الماكلة. لا لا. شي دسرتيهم. تعشى تعشى. قول يا مي. ما درتش ما درتش ناشف. مالها عاوتاني؟ وانت انا وليت سلوقي، ديري لي انا الروز بلا ما باش غندوزو انا. واش انت نوضي جيبي لنا شي حاجة، ديري فيه شوية ليدام، ديري شي، نوضي جيبي لنا شي شوية ديال زيت العود. ولا انا كنشري زيت العود غير باش تطلبوا به روسكم ولا شنو؟ بسم الله علينا. وبازك وانت ولا عزيز عليك النقير نقير نقير. ولا بغيتي تاكل راه ما بقى زيت العود. وسيري جيبي زيت العود. راه سالت الحكاية، مالكم بقيتم بالمين بحال هكا؟ اش كاين؟ واحد يدان انت راه حاطين العشاء صاحبي وكيتسناوك. يا صافي انا جاي. الخوت قصة سالات، غدا ان شاء الله نقدروا نكملوا. يلا كيف كتقولوا نتوما تلاحوا. بنادم هنا راه ما عندهم ما يدير، تقدي راسك فيهم اصاحبي. شغلك بحال هادو. يا صافي دلع عينك. بياسات عندنا بياسات. انا جلس صباح البياسات. خويا حمزة 5 دراهم. ولفتيها؟ برك من العياقه، ما باقيش بغيتها. حتى انا ما عاطيكش، ما عنديش. لا نسيت عندي، ولاني عندي غير باش ندير كاسكروط. تلاح. مش انت خويا الله يخولك الدار. لا لا ما جاتش ما جاتش. لا لا عايدة الله يسلمك. دايرة لاباس كي دايرة؟ لاباس الحمد لله. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ وحده والله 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 على عيني انا تتحسك، انايا تحسكم بزاف. امي وامي وقفزي قفزي تفطري باش تشربي دواك. ونوض امي راه تابعاني الخدمة، نوضي. ابنيتي فيقتي باك باش يفطر؟ وانت من با امي؟ وامي راه طبختيني بهاد السينته، راه هاد الكاسيطه حفات، وباك باك باك وبا راه مات ودفناه، كنت عايش كاع ما تلقايني هنا. هاويلي على مات، واش باغا تقتلي باك بلا وقت؟ وراه حتى امي اللي غتقتليني وغتصيفطيني للغبينه الا بقيت تابعك وغتقبريني بكري. هاكي هاكي فطري فطري امي فطري. وما كتفايلاش بالدموع على الصباح. صافي امي الله يحفظك، وكدمعي على الصباح راه قتلتيني امي. صافي امي صافي، راه كنت تحكى معاك عرفتي با راه يلاه خرج هو راجع، راه خليت لي حقه. وصافي امي انت اي الوالدة، والله الوالدة تنبوكسه الزين العالم. شوف عاب شوية بنيتي غتلوحي ليا سناني. وانت رانا اللي غنتلاح. فطري فطري الوالدة فطري هاكي. ايوا صافي، الله يرضي عليك ويكون منك الزرع والزريعه ويجيب لك ربي شي ولد الناس فين يخبر الناس. وما بغيتوش امي، واش ولد الناس ما حد كنتي معايا غيجي. فطري امي فطري. ايوا واخا انا غنفطر بنيتي. ربي لما سخني لي واحد المقاريش تاع الماء نصلي الصبح. وامي واش تا امي هاد الصبح شحال مرة كتصلي؟ راه 4 المرات وانت كتصلي، راه كتفيقي كتنوضي كتصلي وكترجعي تنعسي، وراه صليتي امي. فطري فطري فطري، خليني نمشي نترزق الله. طفد الخبز والله صعيب. واش سعيدة اخت بوشعيب؟ واش عاد من الصفر؟ شكون امي؟ عايدة اخت بوشعيب. امي ديك عايدة هي اللي فيهم سبحان الله العظيم، جمعتها من كل شيء، الزين والترابي والاخلاق. والله الا كيقولوها الكرش كتولد الحجر والطوب. اي السباب والدباب، تقولي ما كتشبهش ليهم الله يستر. المال خوتها يا لطيف، هذوك راه الجنون كيسرقوا الكحل من العين، وزيد عليهم حتى ديك الشيبانيه ديال الام ولا حتى البات، كيقولوا للشيطان جلس حنا نخدموا في بلاصتك. مرحبا بك عندنا، نهار كبير هذا والله حتى توحشناك وتبدلتي علينا. الله يبارك فيك، انا توحشتكم بزاف. وتبارك الله شعرك ولا زوين وغزال، اش كديري ليه؟ هذا لالا كندير ليه غير الحنة وزويته. تبارك الله. شفتي يا امي؟ ايه راه ما كاينش ما احسن من هادشي دابا ال naturel. عندك الصحة امي حليمة. عمتي والله الا حتى انا توحشتك، وليني مده طويلة وانت في الغربة ما جينا ما كنتش شي souvenir شي لعيبة شي تويشيه. هي كنت تحشم البنت، راه ما مشاتش تما خدامه، راه مشات هي تكمل قرايتها. لا شوفوا واخا هكاك ما نسيتكمش وما نقدرش ننساكم، جبت لكم الباروك كاع البلدان اللي شفتهم. الله يخلف عليك. الله يعطيك الخير. يا وانا زعما قلت التعطيله اللي تعطلتي كلها بغيتي تجيب معاك شي راجل. ويلي يا امي حليمة كتحشميني انت. واجدة ضروري ترونيها، حشمتينا وحشمتي حتى السيد الطيف عندنا. قص قاعد جالسة معاكم هنايا. ظهر الحشمة على وجه الطراح، ما بقينا نهضروا حنا على مال الزواج عيب. وامي راه عنده الحق، وين راه حشمتيه. قولوا لي فين هو خويا بوشعيب؟ شفتو كاع ما كاين. راه كاين، غير خرج هو وحديدان، راه شي شوية تشوفيهم هنا. ولا لا حديدان؟ يعني كاين حديدان، كاين شي واحد دابا اللي سميتو باقي حديدان. وشنو؟ ويلي فيك انت؟ شنو من الصباح وانا كنقلب عليك؟ ومشيت ضربت غير واحد الجبانيه ديال الهريره ديال الفول، دار ديال فيها زيت العود وعصر ليا فيها واحد نص حامضه، جات هي هذيك فكرتني غير في البليده. دابا انت مشيتي تاكل بيصار وانا كنقلب وكتقول لي اللي معطك باش تلقى الصندوق. اجي انت اش كتصرتي انت؟ كنت كتعرف الدروبه وتعرف الزناقي وليتي كدوروا الدار دارو. خمسة وخميس، خمسة وخميس، قول اعوذ برب الفلق، قول اعوذ برب الفلق. حديد دان ديك خمسة وخميس قديم هذاك الشيء، راه الناس ولاو طالعين للقمر وانت باقي شي قديم. ما فينا هو الصندوق. انا لقيت غير لك الصندوق mais bon. ايه لا بانت المعنى لا فائدة في التكرار. انا ما بقيتش غادي نلقى هذا الصندوق كاع، وما بقيتش غادي نشوف لا مرتي دواحه لا ولدي خميس، وحتى انا اللي ما تحملني نحملها حتى هي ما بقيتش غادي نشوفها، كلهم مشاو ليا. حديدان نسى صاحبي ديك العائلة ديالهم ماتوا، انت دابا غتبدا حياة جديدة، انت ما غتبقاش بحالك. شتي والله الا غتبوكس انا ملي غتولي انت غادي اللحية غتحيدها وانا ما غنبقاش نسبق غادي باش نتقاد انا وياك. عافاك الا ما تجيب ليا بحال هادي تكون قاصحة garçon وبسوسه. اجي اخويا ارحم بك الا ما جيب لي شي قهوة تكون قاصحة وبدل هاد القهوة لان راه باسله زعما بزاف كاع بزاف. هي الاولى قاصحة مزيان. قاصحة قاصحة. هذا موجود. خويا حمزة واحد 10 ديال الدراهم. عاوتاني البيه وعيق شوية صاحبي دبر لك على شي حرفه. عندي 5 دراهم غادي نعطيها لك. ما قلتش ليك اختنا السعديه مالها؟ حطيتها في واحد السيت ديال الزواج. شكون بغيت نديها فيها؟ كاع ما تزوج دوك القرية السعديه راه كل يوم ديديها حتى الساعة. وانت مالك اصاحبي؟ وهي نيت في الحقيقة ديك التصويره عندها ما عاطياش النظرة في داك ال site والو، تيدير حتى شي حد. حمزة الا كنت انا عزيز عليك supprimer ها حيدها من تماك. وعلاش اخويا؟ وراه كل كاميله عندها غطاها، دابا يجي شي واحد اللي تتزوج بها ولا الله يسهل عليها. والله الا عندك الصح، شي انا ما بقيتش حملتها. ديري لنا داك ال site بالحق اوروبا ولا الامريكان. الله ندبر على شي قوريه لو تكون عندها 70 عام ما نقول لا. تمشي لاوروبا ولا الامريكان بهاد l'afficheur عندك؟ لا دير كمارتك، دير كمارت امي وجا امريكان الفقر ما تربحوا ما تخلوا اللي يربح وجا البطالة. سير اصاحبي واخا الله يعفو عليك اصاحبي، سير عاق شوية. عيدا سي عيدا اخوك جا. انعم اخويا. دخلتي ملي كنا كنلعبوا دراري صغار وبكر كيشوفني كنلعب ما كيعطيني الطرشه اللي شي كردي عاد دخلتي. الله يا خويا الله. قولي لي ما كيولي شي بحال ما كنعرفي انت اش كتصومي؟ لا داكشي ديالي ديال الطبيعي واليوغا وال bio. برافو عليك. شوفي الدكتورة اللي قلتي لي غتشيب لك راسك جبتيها ولا باقي؟ شوف هذيك غادي ناخذها هنايا ان شاء الله، وهذوك الدول اللي زرت انا باش نمول بهم البحث ديالي وصافي. والله الا توحشتك. انا توحشتك اخويا. عندي لك واحد المفاجاة. قول لي. الا مشيت تسمعتها غادي يخرج لك العقل. شنو هي؟ مرحبا الدنحار ما حيروني بشر، ما حيرني حجر، ما حيرني صنيديق، صنيديق عباد الله. نعلقها ونرجع في حالي. اش بقي كندير هنا؟ حرد والله الا حرد. واش كتحس بالمفاجاه هادي؟ تنقدم لك خويا وصاحبي ديال. واو غير حديدان كيف تخيلتو الحقيقي حديدان الحرايمي. لا هذاك يقول لي حديدان الحلالي. حياك الله حديدان، تاولاو العجاب تيتعجبوا فيك وتيقولوا يا عجبه. سبحان الله، عرفتي جالس بحالو وكيهضر بحالو ولابس بحالو. راه يخلقوا الله من السماء 40 لاله. الله يرحم لك الوالدين. فوله وتقسمت عليها جوج. انا جبت كوغل ديال زمان تبرعي ليا مع راسك. ايوا خليني ارتاح شوية. لا نمشي نخدم مسكينه. ولا ما تيعاودوا قال جاب لها الله واحد الراجل الرقاب من راسها لرجليها. ايوا راه قال لك بغيت ديروا العرس هاد الايامات. وحتى توريه تستاهل والله يعمرها دار. الا كانت بنت الناس، حيت بنت الناس اغلى من الماس واللي عاشرها مرفوع الراس. بنت الناس واخا كبرات باقا كتهبل بالزين. الا ظهر المشبوه وقت المغرب حط المحرات وهرب، وإلا ظهر عند العشاء ارمي المحرات وتمشى. عايدة ما كل بنتي انا درت الفيسه على ودك ولا ما عجباتك الفيستي؟ لا امي حليمة ويلي لذيذة بزاف. واش هي هادي؟ راه غير سهيت وصافي. كولي ما تسهيش. ايوا بنيتي خبرونا تصيبونا ولا ما تقتي فيا انا. ها هو شي بو العقول. لا ملي كنكون ناكل انا كنصوم على الهضرة. سولو واحد الدار. مرحبا انا عزيز عليا حديث مغزل ولا العائلة اي مشكل كاين الحل. واه راه انت هو الحل ديالي. نعم. لا ما كاين قلت الحل ديالي بصح. ايوا اللي بلا هو هذا. بالصحة. والله يعطيكم الصحة. لا طيحوا. هيا كاينه باقي رميتي القاعد هنايا غادي نخدي لك عشتك. وحتى وديري السطيبه مقاده. السطيبه واخا عليك الفرماش، عقلت من درتيها بلاتي. كضحك بات لك شي شرقه مخيطه بشريط ولا؟ لا بان ليا غير العجب. عجب؟ فكرتيني في زماني، حيت مراني تنقي باب دارها عارفه النقا فركان دارها، ماشي بحال هاد الزمان هذا قليل فين تلقى شي وحده اللي حادقه. يا سيدي حادقه وسميتها حده. وانا سميتي حديدان، انا راه ضيف هنايا عند السي بشعيب. السي بشعيب شاديك السي خلاها لك انت، وهاديك حتى هاديك بوش راه الطار تبقى فيه غير العيب. ولا راه كيقول لك عظم خوك البخاري وعار الجار على جارو، واللي ما يحترم جارو يرحل ويخوي دارو. اي والله يجيب معامل. شطبي شطبي، ولا اني عافاك رشي شي شوية الماء باش ما تطيرش الغبرة على جيرانك. ياك ايوا قريني. ايوا الله حده نار غربانات المطرقة فرعنو المسامر. يا بنتي لا بغيتك الرضا بعدا، طرتي ليا وتسريتي ليا وشريتي ليا الكراس، شريتي ليا الورده على مزيناتها، ولكن راه حاجة وحده ما درتيش. شنو هي امي؟ ما ديتينيش عند خالتك نشوفها. فين خالتي؟ واش انا عندي شي خالتي في المغرب؟ ماشي انا بنيتي، هي دابا انا غتنكريني وتقول انا ما عنديش امي، راه العلاج على حبابنا ينساونا. وخالتي امي راه كاينه في الطلاين، راه ياك في ميلانو. زيدي زيدي بعد مني. اجي اجي اجي، نسيت امك. اجي ما ديش عليا، راه كشتي انا كنسى. ياك خالتي لطيفة هي دخلها، هي كاينه في الدار. شنو داكشي اللي قلت لك؟ راه قلت لك خالتك لطيفة قلنا لها عمري لنا اتاي حنا جايين. ايه امي انا اللي مصوتيه. دخلي دخلي امي، دخلي دخلي دخلي. زيدي امي زيدي. السيروت عايدة الصراحة توحشنا بعضياتنا وتوحشتك بزاف بزاف بزاف، وخليتي بلاصتك كبيرة وكبيره. انا توحشتكم بزاف، وما كرهتش لو كان عندكم عوينه وتشوفوا داكشي اللي شفت. لا بصحة والراحة، كنتمنى تكوني لقيتي داكشي اللي كنتي كتقلبي عليه. الحمد لله لقيت داكشي مزيان وداز كلشي بخير، وداكشي اللي بقى ليا غادي نلقاه هنايا ان شاء الله. الله يسخر، الله يوفقك. امين. وعرفتي شنو المفاجاة الكبيرة؟ ملي رجعت لهنايا هذاك الشيء اللي كنت كنقلب عليه لقيته هنايا. لقيت واحد السيد كيشبه لواحد الشخصية تاريخية سميتو حديدان. حديدان. وبيه هو ان شاء الله غادي ندعم الاطروحه ديالي. حديدان والاطروحه كيف زعما؟ دابا نفسر. لا ودي لي دابا ايضا مرة اخرى ان شاء الله. صافي ان شاء الله. يلا يلا مع السلامة. السلام عليك، تهلاي في راسك بزاف. شكرا، الله يوفقك، الله يسخر. السلام عليك. يلا مشينا. البيضة mon amour، البيضة mon amour، نديها بلا سحورية. سمحي ليا الو الو السعديه. oui خويا حمزة. شوفي راه واحد خونا رد عليا دابا في السيد ديال الزواج. اواه شنو رد؟ جاوبوا ولا لا؟ لا شوف جاوبوا حتى الله يحفظك. عرفتيني انا ما عنديش مع داكشي ديال الحضارة، عندك يكون شي نصاب. راه كيبان في المعقول. شوف راه ما نشوفو ما يشوفني، الا بغاني يجي لدارنا، وداكشي ديال التفنيه ما عندي ما ندير به. يلا الله يسهل عليك. الله. السي حديدان كي داير؟ الحمد لله. شو راني عندي واحد السؤال بغيت نسولك الا كان ممكن. سولي، اللي يدق الباب ما يعدم جواب. البارح سمعتك كتكلم في واحد الامثلة واللي بقاو ليا في الذهن ديالي، الا جات على خاطرك ما قراتكش تفسرهم ليا وتقول لي بالضبط المعنى ديالهم. اييه وقولي لي المثل الاول. واخا. قال لك الا طلع المشبوح عند المغرب حط المحرات وهرب. اييه. وإلا طلع المشبوح عند العشاء حط المحرات وتمشى. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. وعقلتي عليهم ولا كتبتيهم هنا؟ وعندي les notes كنكتبهم. هذه واش لوحة ولا شنو هذه؟ بحال داكشي. ونشرح لك لالا. المشبوح هو لالا المشبوح دابا هما دوك. لا عرفتي شنو انا المشبوح انا راني عارفاه. المشبوح هما هذوك ثلاثة ديال النجمات في السماء اللي كيكونوا ضاويين. وكيكونوا مستفين في سطر واحد. بارك الله عليك، بارك الله عليك، بارك الله عليك. وهذا المثل هذا راه كان كيتداول من جد لجد، والمعنى ديالو هو الا ظهروا هاد ثلاثة النجمات في الصلاة ديال المغرب، باللي وقيته ديال الحرث وموسم الحرث سالا في الضاء، الله يعاوننا يعاونو. ولا اني لا ظهروا فوقيت صلاة العشاء باقا الوقيته ديال الحرث. هذا ها هو بريري ديال اتاي. الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير. هادشي ما كانش عندي في بالي. والمثل الثاني؟ المثل الثاني كيقول لك لا تطمع في زرع البور حتى تشوفوا فوق الكسكاس يفور. تا هو مكتوب هنا، تا هو مكتوب هنايا. ايوا لالا هذا المثل هذا راه كان تداول ما بين الفلاحة من شحال هادي، والمعنى ديالو ما خصنيش ولا ما خصناش نحكمو على موسم ديال الفلاحة والشتا اللي صبت ونقولوا باللي الموسم الفلاحي زين. خصنا ندير الزرع في الكسكاس ونقفل ونفور عاد نقول المحصول راه زين. واو، لا يخطك السي حديدان، هادشي غزال magnifique، ما كانش في بالي. وراه كنقولوها عاوتاني على داك اللي كيحكم ويزرب وهو ما عارف والو، ما عندوش دراية بالحياة. واش ما حسيتو بيا بلي حسيت لكم اتاي وكبو شربوا راه اتاي بغى يبرد. واخا لالا حنا غادي نكبو اتاي. كيقول لك في البلده كيضرب السمر حتى الكبده ويرد العروسة جلده ويرد نسيبه قردة. هيا وعلى دابا هاد المعاني شنو هذا اللي برد نسيبه جلده والعروسه قردة؟ يا لالا الله يهديك، انا راه داوي على نسيبتي تلاله، واخا ما كناش كنتحاملو كانت شرانيه ولكن توحشتها، والله الا توحشتها وتوحشت ولادي. واه ما بديش عليها واخا هكا كنهضر. هادشي زوين، هادشي زين يامك لالا، زين يامك. ها هو هذا كاس زوين برزتو. انا راه ما بتخفى حاجة، انا راه بغيت نصيدها طايره. انا ماذا بيا تشد ليه ويتزوج بها، غادي تغنى ونتغناو حتى حنا معاها. بالحق هادشي يبقى بيني وبينك حتى نتيقنوا منه مزيان. عندك تمشي تخرج تاني شي حاجة من فمك. انا راه ما تنصيدها طايره، انا راه تنصيدها يلاه بغيت تنوي الطير. قلت لك كاين بنت غلو تما، راه كاين بنت غلو تما. واش انت متاكدة؟ ويلي الا ما شفتي الدم اللي كاين في الدم تيولي بحال الميت قدام غسالو. نوضي بنتي نوضي جيبي الشريبه. واخا من اللي بلاتي يلا ان شاء الله بنلاقي بيت وبنمشي الحال. بعرف وانتوا قد هاي الشيء وانا متاكدة من هذا الشيء، وبعدين الا ما يكون في حال لا تحكي هم ابدا الا ما تلاقوا بيت منيح. انا حبيت اعرف باي وقت ما الو السعديه، عندي لك واحد الخبر واعرة. لا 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 غلط. ادوي الكلب الخنزير عقل لعب الله عليك. دوي كتدقي غير التبهديله انتينا، حشومه الحسن. حشومه عليه هو يعيط على البنات في هذا الوقت. الزمر هاد الويل هذا منين طفيه ودخلها تهرسو تهرس بوه. العا هادشي كلشي منك انت. ما كنت نتراجع معاكم. سيري الماء والشطابه قلب البرمة على فما طلع البنت لما. الله يعاون. الو الو السعديه، وانا اللي قفرتها ديال بصح، والله تقفرتها بالله. بغيت نعيط لك انت وانا نعيط لمريم ويجاوبني داك الصقع ديال با، راك عارفه با ما تيحملنيش. الله يدير تا ولدي الخير وصافي. سمعيني خونا اللي كنت جاوبت مع داك المرة في السيت وراه باغي يجي. اوه على الخطيب دغيا ويا معلوم قول لي يجي. انت شوف عندك نمشي ندير لي ديك خاوية في عامرة. يلا سير تلاح. لالا زهيرو عاودي لي واش جراليك، لالا زهيرو عاودي لي واش جراليك، لالا زهيرو من جاك دبليج منين جاك، لالا زهيرو جابو ولد عمي من الرباط. السلام عليكم. وعليكم السلام، لاباس الحمد لله. قولي لي عيده بنيتي. نعم امي حليمة. بغيت نسولك. سوليني. حديدان مرو هدر لك على الكنز. يا لا هو هدر ليا على كنز وسكتي. ايوا هادشي اللي في راسنا حنا كنز واحد. شوفي انا راه ملي كنجلس مع حديدان راه كيعاود ليا كنوز، هما راه واحد كينسيك في الاخر. وما قالكش فين مخبي هاد الكنوز ولو غير واحد فيهم؟ عيشه حشومه هادشي. انا راه ما كنعاودش الاسرار ديال الناس و surtout ديال حديدان. وسمحي لي عندي شي غرض نقضيه. شنو هادشي؟ انا ما كنقولش الاسرار ديال الناس. فهمتي شي حاجة امي؟ اش بغيت نفهم؟ فهمتي شي حاجة انت؟ وعلى حساب فهمي انا واقيلا كلامك على صح. حتى لدابا عاد انا راه كلامي على صح. ومن لي الله جات كانت كتقول لي السي حديدان، ودابا ولا حديدان حرفي صافي. وانا ديرها معطلة. لالا زيرو عاودي لي وجرى ليك، لالا زيرو عاودي لي وجرى ليك. يكون شي واحد مهور. ايوا بنيتي اش غنقول لك، الله يجعل ربي هو يسهل عليك. اجي دويتي معاه على الصداق وعلى الدهاز وداكشي اللي غيجيب ليه. وتا انا فين شفتو؟ راه ما شفتو ما شافني. هكاك هادوك هما بنات لاصل اللي بغاك يجي direct لداركم. وشحال غيعطيك؟ وتا الوالدة انا كنقول لك ما شفتو ما شافني غير في الانترنت كتقولي شحال غيعطيك. وشوفي بنيتي الله يرضي عليك، هذيك خالتك الانترنت قول لها تسربي دغيا دابا تعود تجي شي وحده وتديه. واخا انا مقلقة عليها شحال هادي ما طلت عليا ما شافتني ما جات عندي. واخا مامتي غنقول لها تجي عندك. قولي لي مامتي، قولي لي حبيبتي الا جا معها شي حاجة راه هادي هي وقيتها. مامتي الا باغا تعطيني شي حاجة حتى هي راه هادي هي الوقت. بنيتي انا جامعه، شكون قال لك انا ما جامعاش؟ سيري بنيتي انا راني جامعه لك الرضا وجامعة لك الستر اللي لا ولا يخسر. بغيت ربي يحفظك. امي غنمشي نترزق حسن نصدق. قال لك شي حاجة ماشي هي هذيك. الرضا خليه عندك، وهاد الدواء هذا عندك تبقاي تلعبي فيه. الا قالت لك جامعه لك الرضا. ايوا سيري الله يحفظك ما حفظ اللسان بين السنان ونقي طريقك من الشوك. عرفي اش من دواء نشرب، واش الخضر ولا الصفر؟ اخويا عزيز ضوطها في دماغي مزيان وضبط على واحد ال plan ديال بصح. فهمتيني؟ غنخوي هاد البلاد وغنحارب. بصلا شي كل ما تنخاف من البحر الله تنحرقني. قلت هذاك الشيء اخويا عزيز راه غيظهر. فهمتيني؟ دابا اللي عنده الزهر كيفوفي مع ال courant كيصوفي الجرفه، اللي ما عندوش الزهر كيغرق كيفوني. هي دابا انا غنغرق. واش عرفتيها؟ باش عرفتها الزر اللي ما عنديش. انت اش غيدير بيك الحوت؟ انت اش غيدير بيك؟ اش غيجدر بيك؟ وانت بحال هكا حامض مسوس. لعب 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 بلا ما تشعل ليا البوره. لعب. اجي قول لي داك الساط حديدان ولا كيزعم شوية يخرج بوحدو ولا مازال؟ حديدان راه تبلد ولا تيخرج بوحدو. دابا يكون خرج من الدار ولا مازال؟ ما عرفتش انا، سولني غير السعديه بوحدها. السعديه إيه. راه من الصبح وانا كنقلب عليه. علاش باغيين اخويا؟ قلت لك شكون نديباني راسي، قلت لك كندير عرض الازياء. انا حتى من عرض الازياء بنادم اللي كان غادي يخطبك راه جاي اليوم وعباد الله واش غادي يجي يلقاك بهاد الحالة موسخه دايرة بحال شي متشرده. عاد كتقولها ليا؟ كيفاش عاد كتقولها ليا؟ راه من الصباح وانا كنصوني عليك والتليفون ديالك طافي. قلبي جبدي التليفون. ونسيت والله حتى نسيتو في الدار. واه شتي واخا دابا واش غنديرو دابا؟ سيري المهم l'afficheur كدير ليا l'afficheur ديالك فهمتيني باش تباني زاس. والله زين زين واخا يرسل من الاثنين لاثنين. واه سربي شي دريج. يلا تلاح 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 وديري شي صافي. حنا مشينا ان شاء الله في راسك عشية. السعديه مكلخه ما يوقع لها بحال واحد وجهو خايب مشى يخطب تقول لي الخطبة جيب لي التصويره دانا تصويرتو اش كاتب عليها؟ وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. الله يعطيك المسخ ضحكتينا. ما عمرك ما كنتي هكا. لا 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 واقيلا واكل شي حاجة من غير الدقيق. اي والله يخرج الضحك على خير وصافي. امين. وليده بشوية عندي لكم واحد الخبار باقي nouveau. والله يسمعنا خير. خويا عزيز. تقول خوك ما كيديرش معاك مزيان، درت معاك المزيان ديال بصح. انت الا مزيان. سمعني، شيختنا السعديه هنيتك منها، اليوم جايين الخطة. وانت تقول واش كحمر؟ اويلي خرجت عليا يا ويلي. اويلي استغفر الله العظيم، ياك يلاه دابا قلتي ما كتحملهاش. ما تنحملهاش ولكن تنحبها. ويلي خلطوا عليه المشاعر الحب مع الكراهية. عموي ونوضي نوضي جيبي المجمر بخرين. ما تبخروني ما نبخركم. السعديه السعديه ولا الطعم السطاع والله ترجع. ويلي نوض نوض شوف معايا خوك، درتيها قد راسك وجالس كتفرج. ما انا شندير اللي يموت لا بغى يموت، وزيدون هو من الاول تيقول لك انا ما بغيتهاش، السيدة جايينها الخطاب الله يسهل عليها. قيتي هزتي بشعيب خسرت عليه ايترو ديال l'essence باش لقيتو، وهاد الصباط راح فرق خصو يتبدل. صافي غير سير شغالك. هي الاولى لا لا. الله يرحمك الوالدين ما قولت يتفرق مني، واش هذا خدام معايا انا ولا شنو؟ فين ما يلقاني كنبيع ونشري مع ال client كيوقف عليا يقول لي تكلم القيده، تا ولا الناس كاع كيشكوا فيا، بقيت كنبيع ما كنشري انا مع هذا السيد هذا، بقيت كنبيع بحال شي الصاب، الله يجزيك بخير ما شوفي معاه. جلس جلس اسي شعيب. شوف انا وحق الله الا كان ما كنبغيش نجي نديرونجيك، كنبغي نمشي نشوفك، انا راه وليت réglo، راه ما كاين لا بني لا طلع السيما لا تقاسيم لا والو، داخل سوق راسي كنمشي مع الحيط كنجي مع الحيط، كندخل مع 8 ديالي لدارنا، انت عارفه كلشي. ياك ايوا ديك الهضرة اللي الناس كيقولوا على ولدك اللي تيهضر فين ما داز كانت ما كانت، اش هاد القصة شنو هي؟ شكون ولدي داخل راسو بحال الطوبيس؟ ولدي بسطي، ولدي حماق، يلاه جيبوا لهم بويا عمر عنده 4 ديال ال certificats، واش كاين شي واحد كيدعي على دري صغير بحال داك الشكل؟ ودير كنزرب شمع قيسوني لها ساعة القيد، شي نهار فين ملي تفرجتي فيه تاع العنتر هذاك الصندوق، هذاك اخر صندوق ما كنز، اودي اش من كنز الله يهديك. ايوا وهذاك الراجل اللي جالس عندك قالوها لك؟ كلشي كيوصلنا، كلشي في خبرنا. اش غادي نقول لك هذاك الراجل، اش غادي نقول لك؟ انا لقيتو حدا واحد البقعة ديال الطوبيس شبه ليه لعمي، لقيت انا مسكين تربيت يتيم ربيني عمي، ملي شفت واحد ديال الدار وكلتو وشربتو بقى فيا، لقيت فيه الزهايمر نجري عليه نلوحو بالزنقه. وابو شعيب قولي بازا ساعة القيده فين عايش انا عايش في واحد السبيطار ديال الحماق، المراة كاين النسيبه كاين الولاد كيزادني تحديدا، انا باز لي اللي باقي واقف وكنتمشى ومازال كنهضر ما كنديرش بحال هكا باقي. ابو شعيب نعم لاله. حاجة وحده اللي خصك ديرها في راسك مزيان من اليوم، اللي جا عندك تعلمنا واللي درتيها تكون في خبارنا. ضربك لصقت انا بحال الماء. انا اللي كنبغي نقولوا لك غير واحد القضية، غادي تاخذي من عندي ثلاثة نوامرات ديال التليفون، عندي ثلاث نوامر واخا تشوفوهم مضافين، صيفط لي message وكتب لي appelle-moi s'il te plaît، ما تبقاش تصيفط لي غير هاد القدام الله يجازيك بخير. والمشكل هو قال لك منها يخلع، يا يتزوج بها يا ينتحر، كلشي من داك المسخوط ديال حمزة اللي حطها ليا في الانترنت. اشوف عزيز راه عندها الصح، انتحار راه ماشي حل، راه غادي تصدق لا السعديه ولا دين ولا دنيا. عمتي انا تنحبها. ولا ما كانتش في رزقك وربي ما بغاش. الا ما كانش في رزقه ما عمرو يفرح بها، وكل ما كان هادشي مكتابه عباد الله، عمر الفقير ما يتزوج غنية، وعمر الغني ما يفرح بفقيره. اسمع الكلام، اسمع كلام بركة عليا كنحبها، اسمع الكلام وفهم المعاني الله يهديك. ما بغيتيش نحبها كنبغيها. وتبغيك لافه ان شاء الله. واش انت عباد الله ما هز حتى راسك عاد بغيتي تزيدني مرة اخرى؟ شوف عزيز ماماك راه عندها الصح. سميتها امي. وامك ولا ماماك بحال بحال. المهم قلب على خدمة هي الاولى وعاد فكر في الزواج. عمتي شي لما تزوج السعديه ما نعرف ندير حتى حاجة. بركة من هاد الهبال الله يهديك، الجواز راه صعيب ومسؤوليته حتى هي صعيبة، واللي دخل راسو فيه اجا ما فكو منه الله يهديك اولدي. ماشي شغلي والله طلعنا وما كانش السعديه. لا حول ولا قوة. صافي عباد الله ولدي ضاع ليا عباد الله. وامي شوفي اش ديري ليا، لقاي ليا شي حل. اش بغيتي تشوفي كاع، اش بغيتي تشوفي؟ يلاه اش بغيتي ديرو كاع من هاد الهضرة كلها؟ بغيتي تطلعي للسطح تجيبي لي ديك الشرويطه ديال جلابيتي. دابا مشينا نتقطع عليها. واخا انا غادا انا غادا. وليني بلاتي غادي نمشي معاك رجلي برجلك، بشرط ما تدوي ما تكلمي. اودي انا اللي غنفك لكم هاد المنامة. جيبوا معاكم السعديه. بشوية غتهرسي النضاضه. وما خفتي والو الوالدة. ها ماما جاو امي، غتفتحي لهم الباب ولا غنمشي نفتح انا؟ شكون هما تاني؟ اولي عباد الله شتي انا ما كاين اللي غيلوح ليا النقطة قدك. امشي. وكلتينا على الله حليمة، مالنا ياك لاباس؟ بدينا. هياتا ما ترتقي فيا عينيك، راه جيت نديري الصواب مع السيد. ديري الصواب لا شاط الخير. ابنيتي حنا راه ولاد الجواد وحق الجار عند جارو، قلنا زعما الدار ما فيهاش الراجل وميمتك مسكينه مخوطره ما عرفنا واش معانا ولا مع مالين الجواد، قلنا زعما نجيو نشوفوا الناس حنا نديروا حسنه وصافي. دغيا طيرتوها. واخا با حديدان، دخل دخل يتوب عليك. اش قلت يا بنيتي؟ قلت لك انت رجوله، دخل على وجه شي كيدوز شي. ايوا الله يجيب لينا بعدا في وجه من ندوزو. بلاتي بعدا قبل ما ندخلو، جاو الخطاب ولا باقي؟ لا مازال يا حافظ السلامة. ايوا الله يجيبهم على خير. الحمد لله الحمد لله اللي باقي ما جاو. وقلت يا بنيتي تشوفيهم في هذه الحالة هذه دايرة بحال شي وحده كتزرد القمح في الرحبه ديال الزرع. سيري يا بنيتي خطفي رجلك، خطفي رجلك يا بنيتي للحمام وسيري تنقاي مع راسك، انت راكي امراة راكي انثى. والله الا عندك الصح، عندي واحد اللعيبة وواحد الكسوة ديال الوالدة حطها واعرة، هي اللي غنضرب. يلا يلا تفضلوا تفضلوا. سيدي ديال التعلب راه داروا 40 عام في القلب ملي خرج بحال هكا. الله يهديك، واش حنا بغينا نفكوا الجرة ولا بغينا نزيدوا دخلي وادخلي الله. هي كتعطيني بغيت نعطيها انا. يا بسم الله. وصافي يا امي راني مشيت وحيدتها من ال site. ها انت تاكدي دابا، هاي درت لها supprimer شتيها. انت ما تعرفيش عمتي، تاكدي واش حيدتها من ال site ولا لا. صافي حيدتيها، هدن راسك. معلم لا تقول واش كعمر بدلنا. قول يا امي واش انا خولا لا ولا اش كاين عاوتاني؟ اش كاين؟ واش انا ديما ندخل خصني نلقى الزوقه قدام ديال الباب بحال داير لنا العرس؟ يلا جيتي، بغيت نعرف فين كنتي، فين كنتي؟ ديما كتقلبي لي على المشاكل والحبس. كنت انا لعاد الخايده. اش كاين؟ اشنو وقع؟ شكون اللي كيغوت؟ شكون اللي كيهضر بالضبط؟ جلس جلس اخويا بوشعيب وغادي نعاودو. اش غادي يجلس؟ واش انت عندك الكبده ولا ما عندكش؟ واش عباد الله بغيتو تحمقوني؟ واش ندب هكا ولا ندب هكا؟ قولوا لي. لا ما كاينش اللي يدسرو قدك، سيري تلقاي لنا نقص من شي باطينه باش نتي وياه تكون مهي. الله ينجينا، الله يجعلها العدوله اللي ما يبغينا. اخويا بوشعيب تنتهدن راسك. تصرو لا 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 حلو تفرج مع خبز. راه والغوث راح ديدان.